بسم الله الرحمن الرحيم. الاخوان تنساوش like، شاركوا بالقناه، خلي شي commentaire زوين، عطيني الراي ديالك الاخوان، وال partage الاخوان. مباراة ديال غدا الاخوان لا شيء غير ثلاث نقاط، باش ما ننساوش التصريحات ديال داك المدرب الفاشل اللي جاب لينا السي ايت منا، اللي تا هو فاشل هو المكتب المديري. وبلا ما نهضروا على توقيت المباريات، يعني المباريات كاع الوداد اللي غتستقبلهم في d'honneur زرعوهم لك نهار الاربع، زرعوهم لك نهار الاربع باش ما تستافدش من الحضور الجماهيري، والمباريات مع 6 ديال وناقش. والمشكلة ان السي هشام ايت منا والسعد الدريب راهم في العصبة الاحترافيه، يعني هما اللي كي باش ما نبقاوش نهضروا بزاف. عندنا مكتب فاشل الاخوان، وما غنساش هذاك السي طلال الناطق الرسمي لفريق الوداد، جاي كيقول لنا البارح بعد ما خرج المدرب وصرح، قال لهم حنا ما نوعدكم حتى شي حاجة هذا الموسم. خارج البارح بارك يقول لنا حقا حنا المدرب درنا معاه البطوله، لا ما كايناش البطوله، يعني واحد فيكم تيكذب، يا اما نتوما يا اما المدرب. واغلب الظن ما نمشيش بعيد، انا كنظن ان نتوما كتكذبوا، باش نكونوا واضحين، لان المدرب مادام دايرين مع هذا الشرط هذا ما يخرجش غيدير لك التصريح المستفز، التصريح الانهزامي. الاخوان كيفاش مدرب الفريق الوداد يدير لي بحال التصريح الاخوان، وعلى بعد ثلاثة النقاط الاخوان من الصداره، وعندك ماتش مدخل تسعود الماتشات في d'honneur ان شاء الله، عندك ماتش دابا contre فريق اتحاد يعقوب منصور، غتدخل عاوتاني غتخرج عند نهضة الزمامره، غتدخل نادي المكناسي، وعندك الديربي. يعني في ثلاثة المباريات خاصك تجيب ال maximum ديال النقاط. هو خرج زعما هرسنا، زعما صافي نساو. وكنشوف للاسف بعض جماهير فريق الوداد بحال اللي يأست. خويا راه ما عارفش راسك اش كتشجع، راه نادي الوداد الرياضي هذا. حنا ما عاجبناش التسيير ديال المكتب المديري ديال فريق الوداد، المكتب ماشي الوداد، حنا المكتب اللي عندنا معاه مشكل. اما الوداد غنتفرجوا فيها في السراء قبل الضراء، باش ما نكذبش عليكم الاخوان. وتحية وداديه غدا ان شاء الله، كونوا في الموعد، وتحياتي وديما وداد ولا عزاء للحاقدين.